خوتي هذه ثاني مدفع ما شاء الله، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. السلام عليكم. على كل حال لاند روفر خاوتي خادموا في الشباب، في الشبوب وفي الهبوب. خاوتي marteau يا محانة، شوف الله يبارك. السعر خاوتي 7 بلايص خاوتي تقريبا 30,000، 2013 143,000 كيلومتر ديازال. خاوتي حبة حبة من الكبار، اللهم ارزقنا الحلال، قولوا امين ان شاء الله، كل واحد يقول امين ربي يرزقه الحلال. صلي على رسول الله.